بالله من الشيطان الرجيم. ان شاء الله يشهد الرام كن بيشير فاصل خمخا يشهد الرام بيشير فاصل تجري شاخ البالو الرام بيشير فاصل تجري ان شاء الله خادير كششكم في اسم يوم بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم جميل احسن يا سلام. المفلحون.